شلون نغير السيرفر بلعبة ببجي موبايل؟ اول شي نضغط على السهم الصاير بالزاوية، راح اخليلكم اشارة عليه. بعدين نضغط على كلمة الاعدادات. مثل ما تشوفون طلعت لنا هاي الواجهة. بعدين نضغط على كلمة تغيير. بعدين نضغط على السهم النازل لي جوا، ومنها راح نختار السيرفر اللي نريده. مثلا نريد نحول على أوروبا أو الشرق الأوسط أو أمريكا الشمالية أو أي سيرفر تحبه أنت. ورا ما تختار السيرفر تضغط على كلمة موافق وراح يتغير السيرفر. أتمنى إذا وصلت لنهاية الفيديو تخلينا لايك واشتراك، وشكرا.